Donc l'exercice 5, les besoins d'une entreprise industrielle concernant la consommation d'une matière intervenant dans différentes fabrications et déterminée selon le programme annuel suivant. الحاجيات ديال واحد الشركة من واحد المادة اللي كتدخل في التصنيع ديالها حسب واحد البرنامج سنوي بالكيلوغرام. عندنا لا بيريود ولا الاوقات ولا الزمن ولا المراحل. عندنا فان مارس، فان جوان، فان سبتمبر، فان ديسمبر، ولا كونتيتي كونسومي في كل مرحله. عندنا واحد لو ستوك انيسيال في البروميي جونفي، يعني ستوك انيسيال هو ستوك ديال البدايه ديال السنه فيه مليون ديال الكيلوغرام. ولونتربريز انك عندها ثلاثه لي كوموند ولا ثلاثه لي كوموند ديال الفورنيسور، يعني كدير واحد الكونطرا باش ان الفورنيسور يبقى يليفري لها السلعه. السلعه 3 المرات في السنه، وفي كل مره كنلقاو فيها نفس لا كونتيتي 600 600 600. وفي المده ديال ليفريزون ولا في التاريخ ديال ليفريزون هو لو بروميي 4 ولو بروميي 7 ولو بروميي 11. وعندنا لو ستوك مينيموم فيه 200,000 وستوك دو سيكوريتي فيه 100,000. وعندنا لو ستوك موين فيه 700,000. وعندنا لو كو انيتور دو باساسيون ولا سي اي ال فيه 950. وعندنا لو تو دو باساسيون ولا تي بي 20% 20%. وعندنا لو كو انيتور دو بوزيسيون ولا لو كو سي يو بي عندنا فيه 50 درهم. Travail à faire, calculer le coût de passation d'une commande, calculer la deuxième question, calculer le coût de possession du stock, ou déduire le coût général. Donc il y a la correction, le coût de passation d'une commande, la formule générale qui m'a fait ou CL, ou le coût de lancement, ou le coût de passation, ou le coût de lancement en fabrication. CL qui est la demande annuelle à la quantité approvisionnée fois le coût unitaire de lancement. La demande عندنا ثلاثة لي كوموند، وفي كل كوموند كان فيها 600. إذا 600,000 إلا ضربناها في ثلاثة لي كوموند غتعطينا 1,800,000 كيلوغرام. إذا لا دوموند أنيول فيه 1,800,000. إذا إلا طبقنا هاد 1,800,000 في العلاقة شنو غنلقاو؟ غنلقاو السي إل يعني لو كو د لونسمون كيساوي 1,800,000 مقسوم على 600,000 ديال لا كونتيتي ابروفيزيوني في كل مرة مضروبة في 950 اللي عطاونا في اللي هو السي إل ولا لو كو يونيتير دو لونسمون. إذا لو كود لونسمون كيساوي 2850. إلا مشينا للسؤال الثاني كالكولي لو كود بوسيسيون، يعني لو كود ديال الامتلاك. دائما عطاونا لا فورمول ديال لو كود بوسيسيون هو لو ستوك موين، ولا الا ما عندناش ستوك موين كنخدمو بلا كونتيتي ابروفيزيوني. في هذه الحاله عطاونا ستوك موين في التمرين كيساوي 700,000، اذا غنخدمو 700,000. نفترضوا ان ما عطاوناش ستوك موين غنخدمو بديك 600,000، غنديرو 600,000 مقسومه على جوج ونكملوا العلاقه. ولكن بما انهم عطونا هو ستوك موين اذا غنخدموا ب 700,000 هو ستوك موين، وما كنقسموش على جوج لينا ستوك موين هو كي سور 2. نضربوا في لو كو انيتير دو بوسيسيون هو 50 وفي لو تو دو بوسيسيون هو 20%. اذا في الاخر غنلقاو كيساوي 7 المليون ديال الدرهم هو لو كو دو بوسيسيون ديال المصاريف اللي كترد الشركه باش تمتلك هذاك ستوك. كتخسر عليه 7 المليون. وباش دوز واحد لا كوموند يعني ولا لا كوموند لو كود لونسمون باش تلونسي واحد لا كوموند في العام كتخلص عليها 2850. الا بغينا نستنتجو يعني لو كو جينيرال، قلنا لو كو جينيرال راه كيساوي هو الكود لونسمون زائد الكود دو بوسيسيون زائد الا كان عندنا لو كو دو بينوري ولا لو كو دو ريبتور. حنا لو كو دو ريبتور ما عندناش، اذا غنخدموا على هاد الجوج الكود لونسمون والكود دو بوسيسيون. الكود لونسمون كيساوي 2850 والكود الكود باساسيون كيساوي 2850 والكود دو بوسيسيون كيساوي 7 المليون. اذا لو كو جينيرال كيساوي 7 المليون و 2850 درهم هو لو كو جينيرال. ناخذ ان اوتر اكزومبل ولا اكزرسيس اخر. On a réalisé l'inventaire des charges liées au coût de passation et de possession du stock de l'entreprise. هنا لقينا مجموعه من المصاريف اللي مرتبطه بالكو دو باساسيون والكو دو بوسيسيون. اذا شفنا السؤال قال كالكولي لو كو دو لونسمون والكو دو بوسيسيون والكو جينيرال بور ان موا اي اون كوموند. اذا نحسبوا الكود لونسمون والكود بوسيسيون والكود جينيرال في الشهر، مره في الشهر ولا في الشهر، والمره الاخرى مره اخرى نحسبوه بالنسبه لواحد لا كوموند. هنا عندنا مجموعه من لي شارج. هاد لي شارج هادو ولا هاد ليكو خاصنا نبارطاجيو ولا نفرقوهم بين لو كود باساسيون والكود بوسيسيون. الا خدنا الاولاني لو طون دو ريغلاج دي ماشين، يعني المصاريف اللي كنصرفهم باش نريغلو لي ماشين، يعني كنخسروا في الشهر 13 ساعه وكل ساعه كتبقى معنا ب 35 درهم للساعه. هذا سي ان كو دو باساسيون. الا دزنا لو كو الثاني لو كو ديميسيون ديال بوند كوموند، يعني عندنا جوج لي كوموند، عندنا جوج دراهم كنخسروها في كل كوموند. وإلا جينا نشوفوا شحال من كوموند كنديرو في العام راه كنديرو
1200 كوموند في العام. الا بغينا نلقاوها في الشهر كنقسموها على 12. الا درنا 1200 نقسم على 12 100 كوموند في الشهر. دونك الا خدنا جوج ضربناها في 100 راه غتعطينا شحال من كوموند ولا المصاريف ديال لي كوموند في كل شهر. دو ريسيبسيونيست، ثلاثه لي ريسيبسيونيست كاليتاتيف، هادي لا كونتيتي كيقارنوا كيكونتروليو لا كاليتي، والاخر كيكونتروليو لا كونتيتي. عندنا لاسيرونس انويل ديال الشركه ولا ديال المغازا. عندنا لو كو انيول دو فورماسيون، مصاريف التكوين ديال العمال، يعني عطاونا هنا انيول في السنه. تليفون ولا الفاكس يعني سنوي 84,000. لي زامورتيسمون ديال الماتيريال ولا ديال البنايه ديال الكونستركسيون. شاف ماغازينيي. لي ديشي، لو كو دي موبيليزاسيون 10% بارون. هاد 10% الا بغينا نحسبوا لو كو دي موبيليزاسيون راه كناخذوا ستوك شحال صرفنا فيه ولا شحال ديال الستوك عندنا 5.1 مليون ولا 5 مليون و100 الف. كنضربوها في هاد اللوطو وكنقسموها على 12 هي 12 شهر و10% عطاو لنا. هذا هو لو كو دي موبيليزاسيون. كتخ ماغازينيي لي ايكليراج وعطاونا لا ديبريسياسيون. دونك غندوزو للكوريكسيون ديال التمرين. دونك الا بغينا نحسبوا لو كو دو باساسيون بار موا، لو كو دو باساسيون عندنا فيه جوج، كاين فيه لو كو دو باساسيون ديال الكوموند وعندنا لونسمون اون فابريكاسيون. الا خدنا الباساسيون ديال الكوموند نورمالمون عندنا 1200 كوموند في الشهر يعني في العام. الا قسمنا على 12 غنلقاو 100 كوموند في كل شهر. من بعد الا بغينا نحسبوا لو كو دو باساسيون عندنا لو كو ديميسيون دا بون دو كوموند يعني 2 دراهم في كل كوموند. وشحال من كوموند عندنا 100 كوموند في الشهر. اذا كنديروا 2 مضروبه في 100 كتعطينا 200 درهم. دو ريسيبسيونيست، جوج الناس اللي كيستقبلوا لينا السلعه ولا كيهبطوا السلعه وكيكونتروليو لا كونتيتي الكميه، والاخرين كيكونتروليو لا كاليتي الجوده. اذا كل واحد كيشد 2000 درهم ضربها في جوج العمر كتعطينا 4000 درهم. هو الصالير ديال واحد ريسيبسيونيست ولا ريسيبسيونير ديال لا كاليتي. عندنا هاد ثلاث العمال اذا 4000 في 3 تعطينا 12000 درهم. الا جمعنا هاد ثلاثه يعني 200 هو لو كو ديميسيون و دو ريسيبسيونيست ولا دي ريسيبسيونير وثلاثه ديال ريسيبسيون ديال لا كاليتي ولا ديال لا كونتيتي. الا جمعناهم بثلاثه يعطينا لو كو دو باسون ديال الكوموند يعني 200 زائد 4000 زائد 12000 غتعطينا 16200. هذا لو كو الاولاني في الكو دو باساسيون. الا مشينا لو كو دو لونسمون فابريكاسيون عندنا الكو الاولاني ولا لا شارج ولا هو لو طون ديال ريغلاج دي ماشين. عندنا 13 ساعه كنخسروها في كل شهر وكل ساعه كتبقى معنا ب 35 درهم للساعه. اذا المصاريف غير باش نريغلو لي ماشين هو 4455 درهم. لو كو دو فورماسيون دي بيرسونيل الا بغينا نكونوا العمال راه في السنه كنخسروا تقريبا 24000 درهم. غنقسموا على 12 يعني في كل شهر كنخسروا 2000 درهم. لي ديشي حنا جربنا دوك لي ماشين ولقينا السلعه كتخسر ولا لي ديشي خسر يعني حصلنا عليهم. وشحال خسرنا 500 كيلوغرام وكل كيلو كيتبقى معنا ب 16 درهم. هاد 500 كيلوغرام راه في العام حنا بغينا ديال الشهر كنقسموها على 12 وكنلقاو 666.67. اذا غير باش لونسيو واحد الفابريكاسيون عندنا ثلاثه لي شارج 455 ريغلاج دي ماشين، 2000 درهم ديال التكوين ديال العمال و 666.67 ديال الديشي ديال رون ديماراج غنلقاو 3121.67. الا بغينا نلقاو لو كود باساسيون راه كنجمعوه بجوج، باسيون كوموند و لونسيون فابريكاسيون. الا جمعناهم غنلقاو 16200 زدنا عليها 3121.67 غنلقى التوتال 19321.67. هذا بالنسبه للكوموند. بالنسبه للشهر حنا بغينا هذا لواحد لا كوموند وحده، اذا حنا في الشهر كنديروا 100. اذا غناخذ هاد لو كود باساسيون هاد 19321.67 نقسموها على 100 واشنو غنلقاو واحد لا كوموند كتقام علينا ب 193 درهم فاصله تقريبا 22. نمشيو لو كود بوسيسيون الامتلاك. الكود بوسيسيون فيه ثلاثه ليكو. عندنا لو كل الاول دي موبيليزاسيون، اذا عندنا ستوك فيه 5.2 مليون نضربوها في لوطو نقسموها على 12 شهر غنلقاو فيها 5000 ولا 5 مليون و100 الف نضربوها في 10 مقسومه على 3 تعطينا 42500. لو كود دونتروبوزاج. دونتروبوزاج اي حاجه كتعلق بالمغازا. كان لاسيرونس 4500 نقسموها على 12. تليفون والفاكس نقسموها على 12 84 مقسوم على 12. لي زامورتيسمون عطاونا هنا سنويا نقسموا على 12 24 نقسموا على 12 نلقاو 2000. شاف ماغازين كيشد 8000. 4 لي ماغازينيي يعني 5000 درهم لكل واحد فيهم مضروبه في 4 تعطينا 20000. لي ايكليراج ولا الضوء عندنا فيها 2000 درهم. الا جمعنا هاد لي شارج هادو غنلقاو لو كود تروبوزاج يعني 375 زائد 7000
زائد 2000 زائد 8000 زائد 20000 زائد 2000 إلا جمعناهم غنلقاو 39375 غير لو كو دونتروبوز، هادو المصاريف ديال المكازا زائد المصاريف ديال لي موبيليزاسيون اللي حسبنا قبل. باقي لنا الثالث هو دو ديبريسياسيون. عندنا 98000 سنويا نقسمو على 12 وغنلقاو 8166.67. الا جمعنا هاد الثلاثه لي شارج دي موبيليزاسيون 42500 زائد دونتروبوزاج 39375 زائد 8161.67 ديال ديبريسياسيون غنلقاو لو كو دو بوسيسيون بار موا غير في الشهر كنلقاوه 90041.67. هذا بالنسبه للشهر. الا بغيناه لواحد لا كوموند خصنا نقسمو على 100 لان 100 كوموند كدار في الشهر، وغادي نلقاو الكو دو بوسيسيون بار كوموند يعني 90041.67 كنقسمو على 100 غنلقاو 900 تقريبا فاصله 42 درهم. الا بغينا لو كو جينيرال بار موا كنجمعوهم بجوج ديال بار موا، يعني ديال الباساسيون فيه 19321.67 زائد 90041.67 اللي جمعنا غنلقاو لو كو جينيرال كيساوي 109,963.34. هذا درهم بيان سور بار موا. الا بغيناه بار كوموند كنقسموه على 100 غنلقاو غير فواحد لا كوموند كتقام علينا ب 1093 تقريبا 64 درهم بالنسبه للكو دو باساسيون ولا لو كو جينيرال ديال اون كوموند.